الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة وعلى آله وصحبه على كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فضيلة شيخنا شيخ الإسلام والمسلمين العلامة الفقيه المحدث محمد تقي العثماني حفظكم الله تعالى ورعاكم ومتعنا بعلومكم وبركاتكم آمين. حدثكم الشيخ المجاهد الكبير المفتي مولانا رشيد أحمد الوديانبي قدس سره، وهو عن شيخ الإسلام والمسلمين شيخ العرب والعجم زين الملة والدين مولانا حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى، عن شيخ الهند مولانا محمود الحسن قدس سره، عن الشيوخ الكبار في الهند مولانا وسيدنا وسيد العلماء محمد قاسم النانوتري رحمه الله تعالى، والشيخ فقيه النفس سيد الفقهاء مولانا رشيد أحمد الكنكوري قدس سره، والشيخ مولانا محمد يعقوب النانوتري رحمه الله تعالى، وهم من تلامذة الشيخ شاه عبد الغني المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى، عن الشهير في الآفاق مولانا الإمام الحجة الشاه محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي رحمه الله تعالى، وأيضا عن الشيخ محمد عابد السني الأنصاري المدني رحمه الله تعالى، وهو أي مولانا محمد إسحاق الدهلوي عن جده أبي أمه إمام الأئمة العارف بالله الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى، عن إمام الأئمة مرجع الأسانيد في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشاه ولي الله الدهلوي بن مولانا الشيخ عبد الرحيم رحمه الله تعالى، قال أخبرنا الشيخ الظاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواكب الشنابي الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد النبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني أحمد بن أبي طالب الحجاري عن السراج الحسين بن المبارك السبيلي عن الشيخ أبي البكر عبد الأول بن عيسى بن شعيب السزي الهرمي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن مؤلفه الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسكة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم وبركاتهم آمين. قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل الرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكال قال حدثنا